सब पाने वाले चमकाने वाले चमक तुझे सिखाते सब पाने वाले चमक तुझसे पाते सब पाने वाले मदीने कैसे ते खुदा तुझको रखे मदीने ते खुदा तुझको रखे गरीबों फकीरों के घरवाने वाले तू जिंदा है वल्ला तू जिंदा है वल्ला तू जिंदा है वल्ला तू जिंदा है वल्ला मेरे से चुप जाने वाले मेरा दिल भी चमका दे चमकाने मैं मुजरिम हूँ आका मुझे साथ ले जाओ मैं मुजरिम हूँ आका मुझे चमके तुझसे पाते हैं सब पाने वाले रज़ा नफ्स दुश्मन है दम में रज़ा नफ्स दुश्मन है दम तुमने देखे हैं सदराने वाले चमक तुझसे मेरा दिल भी أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. تمامی حضرات ایک دفعہ سورۃ فاتحہ تین دفعہ سورۃ الاخلاص پڑھیں. وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا
أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وقنا عذاب القبر وقنا عذاب آمين. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا ولي في الدنيا والآخرة وصلي مسلما والحكم بالصالحين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك الأنبياء كرام داود والدين كريمين طيبين أهل بيت كرام صحابة كرام رضوان الله الصحابيات أئمة مجتهدين يا الله آمين या अल्लाह इस कलाम सजना उन्हें सगीरा कबीरा बना मा फरमा कब्र दी मंजिल आसान फरमा हजूर अफजल सलाम नसीब फरमा या अल्लाह इल्हाना दे दी कर इधर आदमी सुन तो तमाम लोगों को करने अमर आमीन या अल्लाह हजरीन मजलिस ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. चौधरी गुलफाम साहब आमीन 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 शान मुसीबत फरमा मा असाब मिन मुसीबत इल्ला बिइज़्निल्लाह व मन युमिन बिल्लाह यहदिल वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम फल्लाहु खैरुन हाफिज़न व हुवल अरहमुर राहिमीन. रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम. माशाअल्लाह नाज़रीन इस टाइम तक सकने हो ख़त्म शरीफ दुआ तो बाद फ़ौरन रोटी दे रहे हैं. अल्लाह पाक ख़त्म शरीफ कबूल में आमीन सुमामीन जज़ाकल्लाह खैर.